لك هنا افضل كده وقف يا جدع يا بلد يا بلد يا بلد اوعى سيء يا بلد وقف هنا كده في الاخر يعني كده يلا دخل دخل يا ماما خلاتي يلا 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 كل حاجة يلا حد شايف حاجة استنى يا طارق يلا افتح يلا لا فين العسكري بتاعنا بتاع دار السلام اطلع لي فوق هنا في البنجوي اطلع يا سيد قدام يا رجاله لو حد ياخدنا صوره ماشي يلا استنى اخد صوره لو حد عايز يصورنا يا صوره